الكولا مثلا، هذا كأس مليء بالكولا، وجميع أنواع المشروبات الغازية بكل أنواعها وأسمائها التجارية هي متساوية، لا يوجد فرق. فهذه كولا، هذه كمية السكر الموجودة فيها. وبس كمثال بسيط، علبة كولا واحدة، العلبة العادية اللي نشربها، يوجد فيها في حدود 150 سعر حراري لشربها، وهذا مما يدل على كمية السكر اللي يستهلكه الإنسان. وهذه يعني معلومة أعتقد مهمة للناس اللي يحبون شرب الكولا بكثرة. وفي بعض الأوقات عند الذهاب إلى بعض محلات الأكل السريع تجد أنهم يطلبون إذا تريد أنت يعني زيادة أو ما يسمى بالأب سايز، وتدفع بمقابل ريال زائد، فإنهم يعطونك يعني كمية تقريبا مضاعفة من الكولا، وبالتالي هي حقيقة يضاعفون لك المرض أكثر من مضاعفة أو بالأحرى يعني اقتصاد أو توفير لنقودك. كمثال آخر، يعني ضربنا مثالين للمشروبات، هذا مثال آخر للمأكولات، وهذه سندوتشة هامبرجر بما يوجد أو بيف برجر بالأحرى، بما يوجد فيها من دهنيات، وهذه كمية الدهن الموجود فيها مثل الوضوح للكاميرا. هذه كمية الدهنيات الموجودة في همبرجر واحدة. فتخيل نفسك أن تتناول، يعني لو أعطيناك هذه الكمية من الدهنيات اللي شربها، أنا متأكد أن الكثير منها سيتردد كثيرا قبل أن يتناولها، ولكن هي فعليا موجودة في هذه الساندويتش.